أتريد وأنا أريد، الله يفعل ما يريد. سامحني يا صاحبي، الضربة جت من إمبي. يعني مباراة ولا في الأحلام لنادي إمبي الأوروبي. يعني فريق من البوندسليجا والبريمير ليج والدوري الأمريكي. إمبي يقدم عرضا يعني يفوق كل ال الأندية الكبرى، الأهلي بما فيهم الأهلي، عشان ما حدش يقول إن إحنا بنتحيز، وبيراميدز، وكل هؤلاء الكبار. يعني كل شيء انكشف وبان. بان المستوى الحقيقي لنادي الزمالك لما جه فريق محترم زي انبي، وقف قصاده وقفل ثغراته ولعب على كل صناع اللعب في نادي الزمالك. انبي قدم شوط اول وعرض مثير جدا، يعني احرز هدف والعارضه شالت جون وضيعوا ضربه جزاء. الزمالك ضيع ضربه جزاء. يعني الحكم بصراحه، الحكم كان عادلا في احتساب ضربات الجزاء، يعني واحده قصاد واحده. لكن جنون ينتاب لاعبي انبي بعد المباراه وكانهم يعني فازوا بالدوري العام. طبعا مان اوف ذا ماتش من نادي انبي، على اعتبار ان انبي قدم النهارده عرضا طيبا امام متصدر الدوري العام. ارى ان السبعه الكبار يستحقون، وهارد لك وادي دجله الذي خرج من سباق الكبار بفوز انبي الغير متوقع. لكن انبي يقدم بصراحه يعني ماتش عظيم وكبير. حتى الكره اللي قالوا عليها انها كانت لم تتجاوز الخط بتاعت انبي، بصراحه يعني انا اعتقد انها تجاوزت، بس ما معناش مسطره ولا برجل ولا منقله. انا ارى ان دي مش غلطه الحكم، دي بتاعت الفار. يعني احنا ملناش دعوه بقى، يعني الفار بيحدد الاوفسايد وبيحدد هل دخلت ولا لا، وبيحدد فيه حاجات يعني هو بيحددها. لكن الزمالك يبدو ان الغرور اخذه كثيرا، وفاكر ان الموضوع هيمشي كده طوالي. وبعدين طالما ان السيد المستشار انبأ بان في سحر وفي اعمال بتاعت سيد عبد الحفيظ، فسيد عبد الحفيظ انتبه لهذه الامور. طبعا هذه دعامات، ما فيش حاجه اسمها الكلام ده، ده شغل عفركوش. ف بصراحه حارس مرمى الزمالك، يعني بصراحه رغم انه اكبر واحد سنا في المباراه، الا انه قدم مباراه كبيره ونجد الزمالك من هزيمه ثقيله. انبي بصراحه يعني فريق صعب المراسة. حتى في مباراته مع النادي الأهلي خلى النادي الأهلي يعني يشد في شعره، مبقاش عارف. فريق رخم كرويا، ما الأهلي ما كانش عارف يعمل إيه. لكن الزمالك النهاردة هو كان في أضعف حالاته طالما مسكت مفاتيح اللعب بتاعته، وده اللي أنا كنت منتظره عشان يظهر الوجه الحقيقي لنادي الزمالك. وأنا أعتقد أن الدوري سيتجه إلى بيراميدز بعد هذه المباراة، لأن الكل سينظر إلى حمزة الجمل ماذا فعل في هذه المباراة، وسيفعل ويمشي على السطر وعلى الخط ليقضي وينهي وينجز على نادي الزمالك في أي وقت. فالجميع يعني مستسلمون للواقع الإنباوي. ومش هقول لكم يا إنبي ولا يا جنبي ولا أي حاجة خالص، لكن عظمة على عظمة يا إمي. يعني أخدت بطار نادي الأهلي المسخن ب60 طين والمستوى الرديء،
لكن احب اقول لاخواتي الزملكاويه، اخي العزيز والجميل وصديقي الصدوق سامح سليمان، واخويا وولدي العزيز محمد رضا، واخويا مش اخويا بقى، ابني بدوي ربنا يحفظه. هارد لك يا بيدو، هارد لك لكل الزملكاويه عشان نبطل عنطزه انبويه، وطبعا لكل جواد كابو، ولكل اسد أه. طبعا احنا مؤدبين ومش هنقول الكلام ده. يعني هذا ليس تحفيلا على نادي الزمالك، يعني ولا العيقه تتعيق بشعر بنت اختها ولا اي حاجه خالص. يعني احنا انبي مش ولادنا ولا حاجه، يعني ولا في حتى تعاون مثمر ما بين الاهلي وما بين انبي. لكن هي كوره كده يا جماعه. عايزين نقول لكم ان احيانا الحظ بيقف او التوفيق بيقف حائلا ما بينك حتى بامكانياتك العاليه، والتوفيق ده بتاع ربنا سبحانه وتعالى. يعني مش عارف يعني ايه ده يعني. انا مش عارف يعني بصراحه. حظ عاسر لحسام عبد المجيد، هو دائما يضحى في الاعلى، لكن المره دي علها قوي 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 قوي، لان يعني الدنيا ما بتديش محتاج، هم محتاجين الهدف ده. وكل الناس يعني قلوبها واقعه في رجليها في ركبها، فالولد طبعا اعصابه باظت. انما الحكم بصراحه يعني مجدي ده، انا اول مره اشوفه بيحكم مباراه غايه في العداله. يعني كل لعبه قصاد لعبه في ما بيكلش بمكيالين، هو عنده معيار واحد. ممكن يكون غلط في مباريات تانية خاصة مع الأهلي، إنما النهاردة بصراحة أنا لم أره ظلم أحد صراحة. وإنبي النهاردة تفوق على يعني متصدر الدوري، ويستحق الإشادة، ويستحق إن احنا نقول له بقى في النهاية مش قادرين. يعني إنبي بيوجعني. يا زمالك مالك، إنبي خلاكي لعبة بزنبلك. سلامة حلويات. يبقى نتقابل إن شاء الله في مباراة تانية، وتعادل أو هزيمة أخرى إن شاء الله، وبالتوفيق للنادي الأهلي برضو، مع إن الأهلي ما بيلعبش ولا حاجة. هنشوف سيراميكا عمل إيه، وهنشوف الدنيا فيها إيه، ونشوف ترتيب الدوري إن شاء الله. وإلى لقاء آخر وهزيمة أخرى إن شاء الله لنادي الزمالك. باي باي يا حمادة وابن الجزمجي. سلام. طب نقفل إحنا خلاص.